غادي نديرو اليوم التصحيح ديال الامتحان ديال الباك ديال 2018. دونك لا تخوازيام بارتي ديال الامتحان. دونك هاد لا بارتي هادي غادي نشوفو فيها يعني من الاطار المرجعي غنشوفو الموديول ديال لا كوموند باغ اوتومات بروغرامابل. دونك هادو هما لي بوين لي غادي يكونو فهاد لا بارتي هادي، يعني كل ما يخص سيستيم كوموندي باغ اوتومات بروغرامابل، ان اكزرسيس كلاسيك اللي كيتحط يعني تقريبا كاع هاد الامتحانات اللي شفنا راه لا ميم، يعني نفس النوع ديال التمارين كيتحط غير يعني كل شاك فوا كنلقاو ان سيستيم ديفيرون صافي. اذا بحال الامتحان اللي شفنا المره اللي فات ديال 2017، نفس لا فورم ديال الامتحان عاوتاني تحطات في 2018، يعني دي بارتي اللي هما انديبوندونت اللي ممكن تجاوبوا عليهم في اي ترتيب بغيتو، بشرط انكم تقراو لانتروداكسيون هي الاولى اللي كتهضر على لو سيستيم اللي غادي نقوموا بالدراسه ديالو في هذا الامتحان. دونك الامتحانات كما قلت لكم كيتحطوا على شكل واحد لا سيتوياسيون ريال، اون ماشين اللي كاينه بصح، يعني اون سيتوياسيون اللي كنلقاوها في الاندستري، وانتم اللي كتكونوا مطالبين به في الامتحان انكم كتدرسوا هاد لا ماشين هادي، يعني من خلال هذوك لي موديول اللي قريتو اللي هما كاينين في الاطار المرجعي. دونك بالنسبه لا بارتي الاولى والثانيه، دونك لو سو دومين نيميرو 1، دونك هذا راه درنا ليه تصحيح في القسم. دونك هذا الامتحان راه درنا ليه تصحيح في القسم بالنسبه لا بارتي اللي عندها علاقه لي ماشين كورون التيرناتيف. اليوم غنهتمو كما قلت لكم غير بلا بارتي الثالثه، وندير واحد التذكير بسيط لا ديسكريبسيون ديال لو سيستيم، هي ديك لانتروداكسيون نقراوها نشوفو بعدا دو كوا يساجي، ونبداو نجاوبو على الاسئله. اذا شنو كاين عندنا هنايا؟ دونك لو سيستيم اللي عندي هو واحد لو سيستيم اللي الدور ديالو هو يهز دي كاس، يطلعهم، نحطوهم فوق واحد لو طابي غولون، ولو طابي غولون غادي يشحنهم في اتجاه ديال اليسار وتيخرجهم لا زون دو ستوكاج. دونك هذا هو الدور ديالها. دونك لا ماشين فيها دو بارتي. لا بارتي الاولى هي لو كونفويور اللي كيدير هاد العمليه ديال الشحن ديال لي ماشين، كيديهم يعني واحد البساط متحرك. دونك لو كونفويور est constitué de un motoréducteur M1, moteur à synchron triphasé à un seul sens de marche associé à un réducteur. Un capteur de fin de course FC3 détecte l'arrivée de la caisse dans le dépôt de stockage. Une lampe de signalisation HC signale la rotation du convoyeur. Donc la partie de la machine اللي هي لو كونفويور شنو فيها واحد الموتور M1 تيدور في اتجاه واحد، موتور اسينكرون تيدور في اتجاه واحد. دونك كوبلي ان موتور ريدكتور، يعني كاين دي زونغروناج تما باش كنحول لا فيتيس مع لو كوبل الميكانيك مع اتسيتيرا. دونك ان سيستيم دو ترانسميسيون اللي كيخلي انه يدور داك البساط المتحرك في واحد الاتجاه واحد. في النهايه ديال داك البساط المتحرك على اليسار شنو كتلقاو داك الكابتور اف سي 3. الكابتور اف سي 3 شنو الدور ديالو؟ تيقول لي راه لاكاس ديك الكارطونه صافي راه وصلت لا زون دو ستوكاج، يعني وصلت للبلاصه اللي بغيناها توصل ليها. وفاش كيكون خدام هادشي هذا كتشعل واحد لا لامب اش سي اللي كتقول لي راه الكونفويور راه خدام. عاوتاني لا دوزيام بارتي هي ليليفاتور. دونك ليليفاتور الدور ديالو يهز لي كاس من الارض يطلعهم في النيفو ديال الكونفويور. باش كيتكون un moteur réducteur M2, moteur asynchrone triphasé à deux sens de marche associé à un réducteur. Deux capteurs de fin de course FC1 et FC2 détectent respectivement les limites hautes et basses de la fourche. Deux lampes de signalisation HM montée de la fourche, HD descente de la fourche. دونك هنايا هذا اش كيدير؟ عندي واحد الموتور هاد المره يقدر يمشي في جوج اتجاهات، يعني لان لا كاس راه كنهزهم من التحت وكنطلع من الفوق وكنعاود ننزل باش نهز اون اوتر كاس. وعندي دو فان د كورس، لا فان د كورس اف سي 2 كتقول لي راه لا فورش اللي كنهز بها راه كاينه لتحت في لا بوزيسيون باس، و اف سي 1 كتقول لي راني في لو نيفو او، يعني صافي راه هزيت لا كاس حتى للفوق. و دو لومب كيخدموا، دونك اش ام كتشعل فاش يكون هذاك لو سيستيم كيطلع، دونك فاش كيدير هاد لاكسيون ديال لا مونتي كتشعل لا لامب اش ام، وفاش تيدير لاكسيون ديال لا ديسونت كتشعل لا لامب
اش دي. دونك حنايا في لابارتي اللي غادي ندرسو حنا اليوم غنهتمو بلو مود اوتوماتيك. دونك en position initiale la fourche de l'élévateur est en position basse. دونك الشرط الاول خصها تكون لتحت الكابتور FC2 et le convoyeur à l'arrêt. دونك هنايا بيان سور انا في هاد ليطاب الاولى الكونفويور ما يكونش خدام يكون حابس. La caisse est mise sur la fourche de l'élévateur. Donc l'opérateur كيجي كيحط ديك الكرتونه تمايا. Donc هادي ماشي une action du système, هادي l'action de l'opérateur كيديرها manuel. Puis l'opérateur appuie sur le bouton poussoir M على condition الثانيه اللي كيتجمعوا هادي دو كونديسيون اللي هما الكابتور FC2 و البوطون poussoir M. اش كيدير l'élévateur كيدير هاد l'action ديال soulever la caisse jusqu'au niveau du convoyeur. كنعرفوها النهايه ديال هاد لاكسيون كنعرفوها بالكابتور FC1 كتحبس تمايا. وهنايا après une temporisation réglable كيبدا يحسب الوقت ياك. donc le temps nécessaire pour mettre la caisse sur le convoyeur لانه هو l'opérateur كيحز هذيك لا كيس فوق هذاك الوساط المتحرك. دونك كنعطيه واحد شويه الوقت كنريغلوه اوتوماتيك. ملي كتسالي ديك المده هذه هي لا كونديسيون شنو كيوقع. Le moteur M1 se met en marche pour acheminer la caisse vers le dépôt de stockage et en même temps la fourche de l'élévateur descend en position basse et le cycle est achevé. Donc جوج الحوايج تيوقعوا في نفس الوقت. يعني كاين هنايا جوج الحوايج اللي هما سيمولطاني في نفس الوقت. يعني غادي يكون عندي في الجراف سيت واحد لا ديفيرجونس اون اي الا بغينا جوج حاجات غاديين في نفس الوقت. ثاني الحاجه الاولى هي الكونفويور تيخدم الموتور ام 1 تيخدم تيبقى خدام حتى يضرب ليا لا كيس في الكابتور اف سي 3. والحاجه الثانيه اللي كتوقع في نفس الوقت هو ان الموتور ديال ديك لا فورس الموتور ام 2 كيخدم في الاتجاه اللي كينزل هذيك لا فورس خاويه باش يردها لا بوزيسيون انيسيال اللي هي اف سي 2. اون فوا كيضرب في اف سي 2 صافي فاش كينتهيو هاد لي دو زاكسيون اللي هما غاديين سيمولطانيمون. حنايا راه ما عارفينش شكون اللي غادي تسالى فيهم هي الاولى. ما عارفينش واش لاكيس غادي توصل هي الاولى او لا هذيك لا فورس تهبط هي الاولى ما عرفناش. المهم الشرط اللي عندي انهم خصو ينتهيو بجوج. ملي كينتهيو بجوج تقدر تسبق وحده ونتسنى الاخرى تتسالي. ملي كيتساليو بجوج هنايا لو سيكل كيتعاود. من بعد ما قرينا دابا لانتروداكسيون شفنا لو سيستيم كيفاش تيخدم ندوزو دابا لا بارتي اللي كتهمنا لا بارتي 3. Donc هنايا عطوني un chronogramme. Donc en mode automatique le système est géré par un automate programmable industriel. Le fonctionnement désiré est décrit par le chronogramme suivant. Se référer au document ressources 1 et ressources 2 page 6 et 7. Donc اول حاجه نشوف بعد هذا الكرونوغرام وعاد نرجع لهاد لي دوكيومون اللي في ressources 1 و 2. دونك هما دي دوكيومون اللي كيكملوا ليا المعطيات اللي عندي وعاد نبدا نشوف الاسئله. دونك هنايا الكرونوغرام اللي عندنا في الاول راه كتشوفوا في الفوق. دونك عندي اف سي 2 قلنا راه كونديسيون انيسيال خاص يكون هذيك لا فورس كاينه لتحت هي الاولى كتكون هذه في الديبار خاصها تكون اي نوركو على البوطون مارش. ملي كنوركو على البوطون مارش كيخدم ليا الموتور ام 2 مع البوله ديالو اش ام ديال لا مونطي. يعني كيطلع هذيك لا فورس كنضربو في اف سي 1. ملي كنضرب اف سي 1 تيبدا يحسب ليا لا طومبوريزاسيون. نتوما كتشوفوها تيحسبها على جوج ديال الحاجات. على هذاك الموتور ام 2 اللي غادي يخدم في لو سونس كونترير ديال لا ديسونت هو البوله ديال لا ديسونت. وتيحسبها عاوتاني على الموتور ام 1 ديال الكونفويور اللي غادي يبدا يخدم داك البساط المتحرك. دونك بالنسبه بالام 2 دونك غادي فوقاش غادي يحبس باش كترجع لا فورس لتحت الاف سي 2. وبالنسبه للكونفويور راه كيحبس فاش كيوصل لاف سي 3. وهذا هو لو سيكل كيبقى يتعاود كيف ما كتشوفوا هنايا. راني ما ضابطش الوقت ديال لي زاكسيون هاد جوج لي زاكسيون اللي كيمشيو في نفس الوقت. هنايا في الرسم راه دايرين لاكسيون ديال ام 2 سالات هي الاولى ولاكسيون ديال ام 1 هي الثانيه. ولكن هما المهم عندي انا هما انهم تيبداو في نفس الوقت. من بعد هذيك لا طومبوريزاسيون تينطلقوا بجوج في خطره. نضربوا واحد طلع على لي دوكيومون ريسورس اللي عطاوني اشنو فيهم. دونك هادو لي دوكيومون هادو كيساعدوني في الاجابه
وضروريين. وعلاش قلت لكم كيساعدوا في الاجابه؟ لان كتلقى فيهم شتي هاد الاسئله اللي غادي يطرحوا كتلقى الجواب ديالهم تقريبا هنايا. يعني انت في الامتحان كتكتبهم بشكل مختلف وصافي، يعني ما تدير شي حاجه من راسك. مثلا شنو عندي هنايا؟ دونك اول حاجه نشوف لو دوكيومون ressource 2. كاع نقصو حنا نشوفو ressource 2. شنو كتلقى في ressource 2؟ كتلقى فيها الجراف سيت دو بوين دو فيو سيستيم، يعني الجراف سيت مصايبينو ليك. شنو كاين فيه؟ دونك غير هو دو بوين دو فيو سيستيم، يعني مكتوب اون فورم ليتير يعني بجمل. دونك هادوك الجمل تيقولك شنو كل في لي زاكسيون شنو فيهم. غير هو ما تيقولك شكون هو لاكسيونور بالضبط اللي كيدير هذاك الشيء. نتوما الدور ديالكم هو انكم تجاوبوا عليهم. وغادي تلقاو عاوتاني انهم في الاسئله كيعطيوكم الجراف سيت دو بوين دو فيو دو كوموند تعمروه، و ميم طون تعطيكم الجراف سيت دو بوين دو فيو اوتومات عامر ديجا. يعني انت يكفي انك غير تترجم حاجه لحاجه. مثلا هنايا حنا غنشوفوا هادشي في الاسئله، ونشوف دابا الدوكيومون ريسورس رقم واحد. دوكيومون ريسورس رقم واحد فيه لي زادريس ديال كل حاجه، والكابلاج ديال لوطوماطا هو مرسوم لتحت لو شيما دو كابلاج، وداير لكم واحد لو طابلو ديال لي زادريس. تلاحظوا هنا ان لي زاكسيون ديال الموتور مع البولا، بحال مثلا الموتور ام 2 مع لا لامب اش ام، عطاوهم ان برياكسيونور واحد، يعني كونتاكتور واحد اللي كيشعلهم بجوج، سماوه مثلا كا ام ام، ومبرونشي في لا سورتي كيو 1 ديال لوطومات. نفس الشيء بالنسبه للموتور ام 2 فاش يدور في الاتجاه المعاكس مع لا لامب اش دي، عطيناهم الكونتاكتور كا ام دي هو اللي كيشعلهم بجوج، وبرونشيناه راه كتشوفوه مرسوم لتحت مبرونشي مع لا سورتي كيو 2. نفس الشيء بالنسبه للموتور ام 1 عنده ان سول سونس هو البولا ديالو. دونك سميتو لاكسيونور هو كا ام سي، هو هاد الكونتاكتور اللي كيشعلهم بجوج. ولا دغيس فين مبرونشيناه فيزيكمون يعني في لوطومات هي لا سورتي كيو 3. يعني اللي غنبقى نتعامل معاه هنا اللي غيدير لي زاكسيون بالنسبه للجراف سيت دو بوين دو فيو كوموند هما لي برياكسيونور كا ام ام كا ام دي وكا ام سي. ومنين بغي ندوز للجراف سيت دو بوين دو فيو اوتومات بروغرامابل، هاديك الساعه غنترجم كل واحد فيهم نعطيه لادغيس ديالو. كا ام ام غنعطيه كيو واحد، كا ام دي نعطيه كيو جوج، كا ام سي نعطيه كيو 3. دونك ما يعني ما كاينش ما هو ابسط من هذا الشيء هذا. كلشي مخرج هنا كان. نفس الشيء بالنسبه لي كابتور. دونك لو بوطون بوسوار ام راه دخلناه في لونطري اي واحد هي لادغيس ديالو. بالنسبه لي فان دو كورس اف سي واحد اف سي جوج اف سي 3 راه درناهم في لي زونطري اي جوج اي 3 و اي 4. دونك دو بوين دو فيو كوموند غنتعامل معاهم بهاد السميه ام اف سي واحد اف سي جوج اف سي 3. وملي نبغي ندير دو بوين دو فيو اوتومات بروغرامابل نهضر على لي زادريس ديالهم. نرجع دابا لو دوكيومون ريسورس نيميرو 2، راه كاينه لتحت درتها هنا صغيره باش تبان في ليكرون. دير لكم ان رابيل دو كور، يعني واحد تذكير ديال الدرس، كيفاش ترجم الجراف سيت، كيفاش ترجمو اللونغاج لادير. يعني ما كاينش ما هو اكثر من هذا الشيء هذا في التبسيط. هما لدرجه تعطيكم تمرين محلول هو صغيور كيفاش نترجموه. يعني هذا الجراف سيت الصغير هنا اللي كتشوفوه هنا ديمارش دو تراديكسيون دان جراف سيت اون لونغاج لادير هو اللي كاين هنايا على اليمين لتحت. كيفاش نترجم انا جراف سيت نترجموه لان لونغاج لادير، يعني تعطيكم الطريقه كيفاش تخدموا كلشي. ندوزو دابا للاسئله والاجوبه ديالها. Question 16. Complétez le graphe 7. Point de vue commande. إذا غادي ندوز هنايا لا فوي دو ريبونس نجاوب فيها، وغتلقاو انا حطيت على الجنب الفوق لو دوكيومون ريسورس 2، لأنه هذاك لو دوكيومون ريسورس 2 غنترجموه ل لي زاكسيونور. دونك غنستعين حتى بلو دوكيومون ريسورس واحد اللي فيه داك الطابلو اللي فيه لي كونتاكتور مع كل اكسيون. اذا هنا كل ما في الامر هو انني هاد لو غراف سيت دو بوين دو في سيستيم غنترجمو لان غراف سيت
Du point de vue commande. يعني ديك الجمل نترجمهم لي كابتور و دي préactionneurs. أشنو عندي في الأول؟ action sur le bouton poussoir marche et la fourche en position basse. باش كنعرفهم هادو position basse راه كنعرفها ب FC2 و البوطون مارش راه هو M petit m. من بعد عندي لاكسيون ديال لا مونتي راه كيديرها KMM راه مكتوبة ديجا. من بعد عندي fourche au niveau du convoyeur يعني في الفوق باش كنعرفها بالكابتور FC1. من بعد عندي لا temporisation. Après la fin de la temporisation تينطلقوا جوج ديال الحاجات كما قلنا en même temps. جوج خطوط كتعني une divergence en A. l'étape 4 و l'étape 5 في نفس الوقت. l'étape 4 descente de la fourche هي ديك KMD وفي نفس الوقت l'étape 5 démarrage du convoyeur هي KMC. Après l'étape 4 عندي comme condition fourche en position basse كنعرفها بالكابتور FC2. ومن بعد l'étape 5 عندي la condition caisse en position finale كنعرفوها بالكابتور FC3. من بعد هنايا كتلقاو دوك لي زيتاب 6 و 7 ما فيهم والو دي زيتاب داتونط. هادوك علاش زدناهم لانه لا كونفيرجونس اون اي كنديرها سوز اون سول كونديسيون. هما هنا داروها انا علاش كتشوفوني ضربت بالستيلو احمر على ديك تساوي واحد. انا نشرح لكم علاش ضربت عليها ولكن هما فرضوا علينا هاد لا ستركتور واخا هي راه غلطه. مكاينش شي لوجيسيال ديال لا بروغراماسيون اللي يقبلها بهذا الشكل ولكن هما حطوها هكا حنا كنعمروا داكشي اللي عطاونا هما. دونك هنايا ما كانش ممكن انني نجيب هذوك جوج خطوطه نيشان ونجرهم من تحت ليطاب 4 و 5 هكا ونرجع ليطاب 1 بهذا الشكل هذا. علاش؟ لانه كاينين جوج لي كونديسيون ديفيرونت اللي هما اف سي 2 و اف سي 3 وما عرفناش شكون فيهم اللي غتسبق واصلا ما غاديش يوصلوا في نفس الوقت. لهذا زدنا هاد ليطاب داتونط. يعني مثلا ليطاب 4 مثلا افترضوا هي اللي سالات الاولى كندوز ليطاب 6 كنبقى حابس كنتسنى. دونك ليطاب 6 نورمالمون هاد الكتابه يديرهم راه خاطئه. دونك نورمالمون كيخص يكون كما داير دابا انايا شرط واحد اللي فيه يساوي واحد. يعني اون فوا نوصل ليطاب 6 كنحبس فيها وكنتسنى ليطاب 5 حتى كتسالي على خاطرها تضرب في الكابتور اف سي 3 كندوز ليطاب 7. اون فوا دزت ليطاب 7 تيتجمعوا لي كونديسيون بجوج اللي هما ليطاب 6 اكتيف و ليطاب 7 اكتيف. عندي ديريكتومون موراهم اون كونديسيون اللي فيها تساوي واحد يعني باساج ديريكتومون في البلاصه كيدوز ما كاين حتى شي شرط. الشرط الوحيد هو هادوك الخطوط اللي كتشوفوا كيعنيو اي يعني كيخص تجمع عندي ليطاب 6 اي ليطاب 7 عاد نقدر ندوز ليطاب 1. دونك هنايا هما داروا هاد الخطا هذا خطا هذا ولكن هما قالك عمر الفراغ. دونك حنا كنعمروه بالشكل اللي بغاو هما. دونك هما اصلا راه مكتوبه تساوي واحد في الغراف سيت مكتوبه جوج مرات في الغراف سيت دو بوين دو في سيستيم. يعني ما عندنا ما نديرو. انا نبهتكم لهاد المساله هادي وصافي في المستقبل. دونك وما كتاثرش على النتيجه. دونك هنايا كان عرفت انا علاش فرضوا عليكم هاد الغراف سيت بالطريقه هادي. ولكن نتوما يعني في الامتحان كتجاوب على حسب هذاك الشيء اللي محطوط لك. هو خطا اللي هو يعني وخطا تيبقى خطا ولكن ما عندنا ما نديرو. دونك غادي نحتفظوا بداك الشيء اللي قالوا هما. السؤال 17 complétez le graphe 7 point de vue automate programmable industriel. اللي غتلاحظوا هنا ان الجواب على هذا السؤال هذا بسيط. شنو غادي ندير؟ انا حطيت على الجنب داكشي اللي غادي نحتاج باش نجاوب على هذا السؤال. دونك لو دوكيومون ريسورس رقم 1 اللي فيه لي زادريس ديال كل كابتور وكل اكسيونور ولا بري اكسيونور. والغراف سيت اللي صاوبنا دابا في السؤال 16 اشنو غندير؟ نفس هذاك الغراف سيت غنعاود نكتبو غير هو بلاص ما نكتب السميات ديال لي كابتور ديال لي بري اكسيونور غادي نكتب لادريس ديال كل واحد فيهم صافي. هادشي هو اللي كاين. لا كيسيون اللي من بعد هادي déduire les équations d'activation et de désactivation des étapes du graphe 7 point de vue automate programmable industriel. اذا كيفاش غندير نجاوب على هذا السؤال؟ انا حطيت لكم مره اخرى على جنب داكشي اللي غادي نحتاج ليه باش نجاوب. كيفاش عمرت دابا هاد الطابلو؟
دونك هنايا اشنو هما لي كونديسيون داكتيفاسيون وشنو هما لي كونديسيون دو ديزاكتيفاسيون. دونك باختصار لي كونديسيون داكتيفاسيون ديال اون ايتاب هي انني نكون وصلت لليطاب اللي قبل منها والشروط اللي قبل منها تحققوا. مثلا ناخذ هنايا ليطاب مثلا 3 اللي مخرجين لينا هما شنو هما لي كونديسيون داكتيفاسيون ديالها. نكون وصلت اللي قبل منها. شنو اللي قبل من 3 ام 2 وشنو الشرط اللي قبل من 3 هو اي 2. دونك فاش كيتجمعوا هاد جوج هادو العلاقه بيناتهم هي اي كتاكتيفي لي ليطاب 3. شنو هما لي كونديسيون دو ديزاكتيفاسيون؟ الكونديسيون دو ديزاكتيفاسيون هو انني نكون اكتيفيت ليطاب اللي من بعد هذيك ليطاب اللي انا فيها. مثلا ناخذ ليطاب 2. اشنو هما لي كونديسيون دو ديزاكتيفاسيون ديال ليطاب 2 هو انني نكون دزت ليطاب اللي بعد منها اللي هي ليطاب 3. دونك كتلقاو تما في الطابلو لا كونديسيون دو ديزاكتيفاسيون ديال ليطاب 2 هي ام 3 صافي. شنو اللي غادي نزيد هنايا هو بالنسبه ليطاب انيسيال. دونك هنايا نهضروا لكم على لينيسياليزاسيون غير هو هنايا في الطابلو هذا. دونك هادشي هذا ممكن ترجعوا للفيديو اللي درت لكم ديال لي كونديسيون داكتيفاسيون دو ديزاكتيفاسيون وغادي تلقاو هادشي بالتفصيل يعني كامل. غير هو هنايا لينيسياليزاسيون استعملوها غير في ليطاب انيسيال. نورمالمون لينيسياليزاسيون اللي هضرتي عليها كيخصك تبقى تستعملها اشاك فوا كون كونديسيون ما خصهاش تكون خص تكون بار ديالها. المهم هنايا باش عرفت راسي غنديرها غير في الاول صافي ما غنعاودش نديرها في لي زيتاب الاخرين يعني ما نعاودش نديرها بار في لي زيتاب الاخرين. هو انهم ديجا خرجوا لي شي وحدين خرجوا لنا ليطاب 2 بلوتو ليطاب 3 وخرجوا لنا ليطاب 5 وما هضروش فيهم على انيسياليزاسيون خاصها تكون بار باش تخدم ليا ليطاب ديالي. دونك هنايا ديروها في لا كونديسيون يعني كوم كونديسيون داكتيفاسيون على ليطاب انيسيال صافي حتى انا نخدم بها فاش نبغي ندير اللونغاج لادير. و لو ريست راه كيف ما قلت لكم تنأكتيفي شي ايطاب بانني نكون وصلت لي قبل منها. ايطاب واحد شكون اللي قبل من واحد؟ قبل منها 6 وقبل منها 7 بجوج. داكشي علاش كتلقاهم تما ام 6 مضروبه في ام 7 كيخصهم بجوج بهم يكونوا اكتيف. عاده نقدر ندوز ليطاب واحد وعلاش لان كاين عندي اون كونفيرجونس اون اي دوك جوج شراطي اون باراليل كيعنيو اي اللي من بعد 6 و 7. لا كونديسيون دو ديزاكتيفاسيون د ليطاب واحد هي خصني نكون دزت لي بعد منها اللي هي ليطاب جوج وكنبقى غادي على هاد السيستيم هذا. ليطاب جوج باش تاكتيفا خصني نكون وصلت لواحد و لي كونديسيون اللي قبل من جوج اللي هما اي 3 اي واحد يكونوا فيريفيي. لا كونديسيون دو ديزاكتيفاسيون ديال جوج يعني ندوز لي بعدها اللي هي ام 3 وكنبقى غادي بهذا الشكل هذا. مثلا ليطاب 3 شنو هي ليطاب بلوتو ليطاب 4 شنو هي لا كونديسيون داكتيفاسيون ديالها انني نكون وصلت ليطاب اللي قبل منها. شنو اللي قبل من 4؟ قبل منها 3. وشنو الشرط اللي قبل من 4 هو لا طومبوريزاسيون. داكشي علاش درنا ليطاب 4 لا كونديسيون داكتيفاسيون ديالها لا هي ليطاب 5 بجوج بهم قبل منهم ايطاب وحده اللي هي ليطاب 3 وشرط واحد اللي هو لا طومبوريزاسيون تي. انا راهما ديجا خرجوها ليا يعني كنعاود ندير هي نيت كنعاود نكوبيها تما. لي كونديسيون ديزاكتيفاسيون ديال 4 هي نكون دزت لي بعد منها اللي هي ام 6. لي كونديسيون ديزاكتيفاسيون ديال 5 انني ندوز لي بعد منها اللي هي ليطاب 7 ام 7. دابا شنو هو اللي غادي اكتيفي ليا ليطاب 6؟ دونك هو انني نكون وصلت بيان سور اللي قبل من 6 اللي هي 4 والشرط اللي قبل منها اللي هو اي 3 ام 4 في اي 3 واللي غادي ديزاكتيفيها هو ليطاب 1. لا ميم شوز بالنسبه ليطاب 7 نكون وصلت ليطاب اللي قبل منها اللي هي ليطاب 5 والشرط اللي قبل منها يكون تحقق اللي هو اي 4 ندير ضرب اي يعني اي واللي بعد من 7 هو 1. دونك هنايا كننصحكم ترجعوا تشوفوا داك الفيديو اللي درت لكم اللي العنوان ديالو لي كونديسيون داكتيفاسيون اي لو ديزاكتيفاسيون باش تشوفوا هادشي يعني منين جا يعني تذكير ديال الدرس وصافي الا ما كنتوش عاقلين عليه. السؤال الاخر complétez le programme ladder correspondant en utilisant la démarche de traduction d'un graphe 7 en langage ladder ou autre méthode valide que vous connaissez.
دونك هنايا تيقول لكم تستعملوا داك التذكير اللي داروا لكم على الدرس ديك الطريقه اللي شفنا في الدوكيومون ريسورس نيميرو 2. وإلا ما عجبتكمش ديك الطريقه ولا ما فهمتوهاش ديروا شي طريقه اخرى اللي شفتوا في القسم. دونك حنا راه اصلا تنشوفوا ديك الطريقه اللي كيحطوا في الامتحانات دونك كنخدموا بها هي نيت. اذا اللي غادي تشوفوا هنايا هو انه هذا السؤال حتى هو ما هو الا طريقه اخرى باش نعاود نكتب داك الطابلو اللي خرج ديال لي كونديسيون داكتيفاسيون و ديزاكتيفاسيون. فاش تيكون عندي زائد راه كندير اون باراليل، فاش تيكون عندي الضرب راني كندير اون سيري. فوالا هادشي اللي كاين. يعني مسألة بسيطة بزاف. شنو اللي تيبقى ليا؟ تيبقاو ليا دوك لي دو بارتي اللي فيهم لا طومبوريزاسيون راهم جاوبوا عليها ديجا. دونك هادي ما كنجبدهاش من الطابلو، دونك كنجبدها من الكراف سيت. دونك اصلا هما جاوبوا عليها. دونك شكون اللي كيشعل ليا لا طومبوريزاسيون الوقت باش يبدا؟ هو انني نوصل ليطاب 3. مع كنوصل ليطاب 3 كيبدا الوقت يتحسب. شكون اللي كيطفيه؟ هو انني نكون تعديت ليطاب 3 اللي هما انني دزت لي موراها. شنو اللي مورا 3؟ موراها اون ميم طون كندوز ليطاب 4 اي كندوز ليطاب 5. هادشي درناهم اون سيري تما. وبالنسبه لي زاكسيون راه كتشوف كل اكسيون في اين ايطاب جات، يعني بلا دغيس ديالها كنحطها. اذا هادشي اللي كاين بالنسبه لهاد الامتحان هذا. وهكذا غادي نكونوا صحينا كاع الامتحانات اللي كاينين ديال الشعبه ديالكم. غتلقاو دابا فيديو فيه التصحيح ديال 2019 ديال 2017 وهذا اللي درنا اليوم ديال 2018. هادو هما الامتحانات اللي كنتوفروا عليهم ديال الشعبه ديالكم اللي كاينين. دونك راه درنا دابا مراجعه لكلشي. اللي عنده شي تساؤل، اللي عنده شي تمرين ما عرفش يحلو، اي حاجه يسولني. راه غنحط لكم دابا يسولني سواء في تيمز سواء في الفيسبوك سواء في لي كومونتير في يوتيوب. دونك اختاروا نتوما الطريقه اللي عجباتكم باش تطرحوا الاسئله. و دونك بالنسبه للامتحان اللي كيتسناكم راه ما تخلعوش. الامتحان راه بسيط. انا نتوما شفتوا دابا شحال من امتحان خدمنا. يعني اي واحد غادي نجيبو واخا ما يكونش كاع قرا هادشي هذا. نتوما راكم قريتوه دابا درناه وعاودناه لا دوزيام فوا. راه كتلقى الامتحان فيه دي غابيل ديال الكور كاع. ما كاينش شي حاجه اكثر من هادشي. هو تيوريك هكا كيفاش تجاوب ليا خصوصا بالنسبه لهاد الموديول ديال لوطومات بروغرامابل. يعني يسوفي انك تكون تعرف تقرا لو تكست اللي هو فيه الانتروداكسيون اللي فيه لا ديسكريبسيون ديال لو سيستيم، تعرف تقراها وتفهمها. وقلت لكم اللي عنده مشكل في الفرنسي راه يقدر يقرا ويفهم. راه يسوفي انك تكون عارف غير لي مو تكنيك. وراه كاين تما كاين لي شيما كاين كلشي اللي كيساعدك باش تفهم. يعني واحد غير يركز واحد شويه يحاول يجاوب في لا فوي دو ريبونس. يعني ركزوا على هاد المساله حتى هي. راه قلت لكم في الفيديو اللي فات الا كان عندكم شي كالكول كنأطر النتائج كنحاول من نوسخش الورقه. يعني تفادوا البلونكو. ديروا الوساخ عندكم الوقت الكافي. امتحان كاينش زعما ابسط من هادشي هذا. راه تيحطوا لكم شي حوايج بساط فريمون بساط. المهم نتمنى لكم حظ سعيد ان شاء الله بالنسبه للامتحان اللي جاي.